كانك تعرف تمكيج الدنيا الكل، alors que فما y a plusieurs formes في العينين. فما العين المجوفه اللي هي الغارقه، اللي هي ظهر لي هذيك اصعب عين. فما العين المدوره، فما العين المجبوده ربانية كما من عند ربي، صحة ليهم. فما انواع نتاع عينين، هل يتمكجوا كلهم بنفس الطريقة ولا كيفاش لهنا؟ لا، bien sûr، كل عين وشنو يجي معاها، معناها فما العين الصغيرة والعين الكبيره. كي تبدا عين صغيرة par exemple باش تكبرها، لازم في وسط العين لازم يبدا فما crayon blanc اللي هو يكبر العين بالقدا. هذه بالنسبة للعين الصغيره. اي، وفي l'angle interne لازم يبدا فما اضاءه. سحبه. اضاءه، معناتها تنجم تعمل اضاءه بال highlighter والا تنجم تعمل اضاءه بال couleur هكا، حاجة irisée ولا nacrée. و bien sûr نجمو نستعملوا في ال fard à paupières حاجة معناتها irisée ولا nacrée باش تزيد. تكبر العين. ما نعملوش smoky eyes في العين الصغيره؟ smoky eyes يمشي مع العين الكبيره. ما يمشيش مع الصغيره، وساعات تجيك حد يقول لك شتيت. bon، تنجم تعمل لها smoky eyes، اما تنجم تعمل لها زاده crayon blanc في وسط العين، كيما قلت لك في l'angle interne تعمل لها معناتها حاجه تضوي هكا. هذا فيما يخص العين الصغيره. Sinon نجمو زاده نعملوا ايلاينر من الاول يبدا جويد على الاخر ونطولوه مع العين. يمشي ويطول مع العين. اعطونا تصاور لو كان تسمحوا في الريجي، خلينا نعملوا illustration بالتصاور لهنا باش نفسروا ونقربوا اكثر المعلومه. Voilà، موجود فيروز. Donc هنا قلنا العين الصغيرة زاده à part يعني كل ما هو nude او فيه هكا irisé او فيه هكا لمعة poudrée، نجموا نعملوا الايلاينر اللي يبدا من القدام جويد ومن بعد يمشي ويخشن ولا يطويل. نجم طولوا او مش برشا. D'accord. بالنسبة لل faux cils زادت تنجم تستعمل faux cils، quelques touffes de cils في اخر العين. اه، مش كامله، مش bloc. كان باش تعمل حاجة chargée، معناها faux cils chargés، تنجم العين تتسكر وتولي ما عادش ظاهره، تصغار معناها. تسكر لنا العين شويه. به، هذا فيما يخص العين الصغيره. بالنسبة للعين المدوره اللي هي زاده صعيبة برشا خدمتها، نتخيل مش اي حد il peut maîtriser l'œil rond. انت تقصد معناتها العين المدوره. المدوره، bon، نجم تستعمل كما قلت smoky eyes تنجم تستعمل، اما ديما لازم تكبر في العين باش العين تبدا ظاهره بالقدا. معناها كيما اي style انت تحب تعمله في عين صغيرة ولا مدوره، تنجم juste تكبرها ساعات cliente تحب حاجة معناتها ما تمشيش مع ال forme تاع. بالضبط، ساعات يجيو طلبات ما همش ما يمشيوش مع ni la forme de visage ni la forme de l'œil. الحاجة الغلطة اللي فما كليونات يجيبوا لك تصويره يقولوا لك يحبوا يعملوا نفسها. اما مش صحيح، معناتها كل عين. كل عين وشنو يمشي معاها معناها، اما انت ساعات obligé باش تاخذ بخاطرها. ايه، لما لازمك تلقى les astuces لهنا. هكاك ما تحاول. الحيل، فما حيله. ساعات حتى les couleurs، معناها تجيب لك هكا الوان ماكش انت مستانسه تعملهم ولا، donc obligé ساعات نجم تقنعها وساعات لا. و bien sûr c'est important الحاجب باش يبدا مخدوم بالقدا، خاطر يربحنا اكثر espace في العين. ما عادش خارج الحاجب الجويد، donc الحاجب الخشين شوية مهزوز الفوق، dégagé، pour dégager le regard لهنا زاده. الحاجب حاجة fine لازم تبدا، ومعاها ال mascara sourcils اللي هو اللي effet naturel، يعطينا un effet. توا اللي يحبوا هكاك ياسر حاجه. ما عادش مسطر الحاجب très bien dessiné اللي تحسوا هكا بال marqueur معمول. ما عادش. ساعات حتى mascara sourcils وكهو، معناها مش كي يبداو الحواجب يعني عندك tu as de la matière، عندك ارضيه. كي يبدا حاجب vraiment معناتها كلي ما فيهش. ما يتصلح. ما يتصلح، تولي juste هكا حاجة fine وكهو، معناها bien sûr في لونها، معناها مش حاجة بعيده.